صباح الخير استاذ داود. شفت اللقاء مالتك، يعني حبيت اشكرك، يعني واللي قلته حقيقة، يعني انه فعلا هو اتصال واحد كان من السيد المحافظ بمدير اعمالي واعتذر منه بطريقة حلوة، وهو نفس المحافظ انسان راقي كان، وقال له انا اقدر الظرف وقلنا له يعني ان شاء الله مرة ثانية تكون، وهذا اللي صار فعلا. يعني لا فلوس لا ما اعرف هاي، يعني حشاك انت، يعني هاي اشياء ما كانت صادقة للاسف، وهذا اللي صار اتصال واحد فقط، وقلنا ان شاء الله مرة ثانية، لان انا حقيقة كنت عامل اغنية انا والاستاذ كريم، الاغنية كانت شوية فصحى، كنت اتمناها يعني شعبي بسيطة مثل لون البصرة، وهذا للاسف يعني انجزتها، بس مو بهذا المستوى اللي انا اريده. حقيقة كنت اتمنى ان تكون اقوى يعني كلحن وهذا، حتى اقلها من اقدمها بطريقة حلوة للناس، فللاسف يعني ما صارت. كنت بدي اسويها اي مفاجاة، اي يوم اروح، يعني ما يحتاج انه حد بس دعوه او هذا بلدي يعني. يلا المهم المنتخب يغلب، الناس متونسين وتنظيم رائع، الحمد لله.